اللي فاتت؟ احسن انا ما شفتش بتاع السنه اللي فاتت، بس السنه اللي فاتت سيد عز بس المحموديه. انا عندي كيميا النهارده، حاجه احلى من السنه اللي فاتت. جميل يا سيدي. مفيش اي تكات فيها او حاجه؟ لا محمد خليل بس المحموديه، كان عندنا كيميا بس من تعانى سنه السنين دي. السنه اللي فاتت دول اول دول كانت صعبه، انا عندي سهله ما فيهاش اي تكات وقصيره مش طويله، ثلاث ساعات كفو. الحمد لله. الامتحان كله صعب؟ ده التاريخ؟ ايه طيب اللي فيه؟ يعني ايه الصعب اللي فيه؟ المشكله زي ما بشتغل على